السلام عليكم البنات، كدايرين؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحه والعافيه. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بريوات باللوز كيجيو غزالين بزاف وكتجي فيهم واحد التاليكه خطيره. وقبل ما نبدا بغيت نشكر الناس اللي انضموا جداد للقناه، كنقول لهم شكرا بزاف ومرحبا بكم والف مرحبا، وما غاديش تندموا حيت اشتركتوا في قناتي. بالنسبه لهنا كما تشوفوا اللوز من بعد ما فسختو في الماء طايب طحنته، ولكن يعني هنا عندي نص كيلو رابعه طحنتها خضراء ورابعه طحنتها محمره. المهم هذا هو السر باش كتجينا بنينه، الصراحه جات بنينه بزاف. وهنايا درت نصف ديال هذيك الباطه اللي تدير 5 دراهم، درت النصف ديالها وطحنتها مع سنيده مسكه اللي هي معروف مسكه اللي كنديرو في الشباكيه في سلو. غادي نطحنها دابا مع سنيده واحد 2 معالق في هذا في تك مولينكس. بالنسبه للسكر سنيده كندير نص كيلو ديال اللوز، كندير فيه كاس ديال العنبه ديال سكر كلاصي، عفوا سكر بودره راه محطوط تما، يعني نصف كيلو ديال اللوز كنديروا فيه كاس ديال العنبه ديال السكر كلاصي. ويمكن لكم ديروا 2 معالق ولا 3 معالق على حسب الحلاوه، الا كنتو كتبغيو مثلا هكا تجيكم البريوات ديالكم حلوين، او لا ما كتعزي لكم الحلاوه ديروا. اصلا اللوز راه فيه البنه ديالو. بالنسبه للقرفه انا ما كنديرهاش، كنبغي هكا يبقى اللوز باين، يعني القرفه غادي تغطي على المذاق ديال اللوز. وحتى الزنجله ما كنديروش، كندير اللوز فقط والمسكه كما قلت لكم. هنا واحد 2 معالق كبار ديال عسل الليمون، حتى هو غزال بزاف، يعني زوين، حتى هو عطا واحد التعليكه زوينه. وبالنسبه فاش نبغيو نجمعو هكا اللوز ما نديروش الزبده، نديرو غير الزيت الروميه كافيه فقط. هنا كما تشوفوا نجمعو تيولي على هذا القوام هذا، يعني مكورو كيتكور لينا. خدمته مزيان في داك البانيو اللي شفتو، من بعد درتهم كويرات صغار كما تشوفوا على هذا الشكل هذا، يعني القياس اللي غادي ندير ديال البريوات ديالي بحال هكا. وكنحطو يعني كنحاول نقطع على نفس الحجم. هنا بالنسبه لطريقه التعمار يعني سهله بزاف كما تشوفوا. ومن بعد فاش كنسالي وكنسدو بواحد شويه ديال الدقيق اللي انا خلطته بالماء، صافي هكا صافي كنبقاو على هاد الكميه دي حتى كنساليو، وعاد باش كندوزو للمرحله ديال القلي. بالنسبه للطريقه باش كنطويو يعني كنطويو بحال هاد الطريقه هادي، كنبقاو نزيكزاكيو حتى كنحصلوا على واحد المثلث اللي هو لا بغيناهم يكونوا صغار نصغروا الحشوه، لا بغيناهم يكونوا كبار حيت انا درت شويه صغير ودرت شويه كبير. المهم في حاله ما بغينا يكونوا صغار نصغروا الحشوه ونقطعوا الورقه تجي هكا العرض ديالها قصير صافي. راه تطولي وتعطينا دوك بريوات صغير كوكرين. وإلا بغينا عاود نحصلوا على بريوات اللي هما كبار كنديروا شي كوير هكا ديال الحشوه عفوا ديال اللوز لا باس بها. بالنسبه للورقه خذوا الصغيره هي البنات، يعني ما تاخذوش الكبيره. وهكا خذوا الورقه لشي بلاصه اللي تكونوا مجربينها، يعني الورقه اللي ما تقطعش لكم، ماشي تجيو تاتبيو تخدموا تبداو طويو وتتشرك. الصراحه انا هذه ما صدقتش لي بزاف، ولكن يعني ديبانيت بها راسي وصافي. يعني لقيتها كتشرك ديك الورقه كتشرك، ماشي داك الورقه اللي كتبقى هكا شاده في راسها، ولكن يعني ديبانيت راسي وصافي. المهم ما ضيعتهاش صافي. دابا كما تشوفوا كنبقى على الطريقه هذه. بالنسبه للبريوات البنات بحال هكا الا بغيتو حتى تعمروهم بكاوكاو كديروا لهم واحد ديك الروح ديال اللوز والقرفه تيجيو حتى هما والزنجلان تيجيو حتى هما غزالين وكيجيو فيهم مذاق ديال اللوز بحكم انكم درتو الروح ديال اللوز. وإلا كان باستطاعه ديالكم اللوز حتى هو الصراحه تيجي واعر وتيجيو غزالين بزاف وبنان وماشي شي حاجه. يعني نص كيلو ديال اللوز او اللي قدرت ديروا ربعه ديال اللوز وتقسموا على 2 نص كما قلت لكم. من بعد ما كنخويو عليه الماء طايب، يعني درجه تكون عاليه ديال الغليان، دغيا ديك الساعه تنفخ ديك القشره صافي. تنبداو نفسخوه بالزربه، كنفسخوا الجلفه ديالو، من بعد كنشدو كنحطوه في واحد المنديل شي بلاطو حتى كينشف، وكنقليو النص ديالو اولا كندهنوه بالزيت وندخلوه الفران بحال المهم يتحمر وصافي.
من بعد كنطحنوه يبقى غير كونكاسي ماشي مطحون معجن ولا اخر اللي تيكون خضر، نطحنوه حتى يولي بحال بغينا نديرو املو. وكنمزجوهم كما شاركت معكم في فيديو. صافي هنا الزيت اللي هي نفسها اللي حمرت فيها اللوز اللي ما رميتهاش. صافي دابا سخنتها وغنبقى ندير فيها البريوات ديالي بهذه الطريقه هذه، وكنبقى مع التحراك بطبيعه الحال. والعسل راه ديجا واجد، يعني غادي نردوه شويه يسخن حتى هو، وملي غنهز هكا البريوات ديالي نطفيهم ديك الساعه في العسل وهما واجدين بالصحه والراحه. الا بغيتو عاود واحد المرحله تزينوهم التزيين، يمكن لكم انكم ديروا لهم الزنجلان في القنيتات اولا كاوكاو اولا اللوز كونكاسي اولا افيلي، يعني كيبقى اختياري ديك المرحله التزيين كتبقى اختياري. اولا الا بغيتو تخليهم هكا تيجيو غزالين بزاف، اصلا هما مزينين راسهم تيجيو هكا غزال فيهم داك العسل ديك القرمشه ديال الورقه اللي ملي كتقلى كتولي مقرمشه. صراحه تيجيو زوينين وصراحه انا عجبوني، يعني اول عام غادي نصايبهم وعجبوني بزاف. كنتنعكز عليهم وكنقول ماشي صحيين، ولكن ماشي مشكل، يعني حاجه تاكلها في مره في العام ماشي مشكل. يعني هكا بنادم ملي تيفطر اولا قبل ما بين السحور والعشاء تيبغي هكا شي حاجه حلوه اللي تكون هكا بنينه وصافي. صراحه زوينين بزاف. كنتمنى تجربوهم بهذه الطريقه اللي قلت لكم ديال العقده ديال اللوز، غادي تحصلوا على واحد النتيجه اللي هي هايله بزاف. يعني كما قلت لكم العقده ديال اللوز نقسموا اللوز على جوج، نص نحمرو ونص نخليوه خضر ونخلطوا العناصر. وواحد الملاحظه، ما نديروش القرفه وما نديروش الجنجلان وعاود ما نديروش الزبده، نجمعوا غير بالزيت الروميه صافي. اصلا اللوز فيه الزيت ديالو. المهم نتمنى هكا نكون فدتكم ولو بشي حاجه بسيطه. بالنسبه لهنايا العسل حطيته هكا باش مع كان عاقد ليا شي شويه، حطيته فوق البوطه باش هكا كيطلق وصافي، باش منين نحط فوقو البريوات يشربوا لي العسل دغيا دغيا. وهانتوما معايا تنسى الفيديو ديالي، كنتمنى ربي يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحه والعافيه ومبروك عواشركم. يا بالنسبه للناس اللي انضموا جداد في القناه كنقول لهم شكرا على التعاليق الزوينه اللي كتخليو لي في حقي. كلمه الشكر قليله في حقكم. الله يحفظكم يا ربي امين. وهنا كما تشوفوا انا ندير المقله الثانيه. واحد النصيحه اخرى بالنسبه للمقله، ملي تنجهدوا البوطه كتخرج لنا داك الحشوه وكيأثر على البريوات ديالنا كيفقدوا الشكل ديالهم. حاولوا انكم هكا تنقصوا العافيه باش ما يتحرقش لكم ديك الحشوه اللي كتخرج تيأثر على اللون ديال البريوات ديالنا. اولا ديروا الزيت شويه بشويه، يعني مثلا نقليو قليه ونحيدوا الزيت ونبدلوا الزيت. المهم نتوما ملي غادي تبداو تقليو تعرفوا هاد الملاحظه درتها لكم في راسكم، يعني باش هكا ما نحصلش على واحد بريوات اللي تيبانوا بحال محروقين وهما ما محروقينش. صافي هذه هي المقله الاخرى راني قليتهم كاملين. وهذا هو الطبق ديالي. بالنسبه لهنا راه درت صغيورين ودرت كبيبرين، وكل واحد فاش كيعجبو غادي نحل معكم. ماشي واحد الوحيده تشوف كيفاش تجي مقرمشه ومعلكه. الصراحه عجبوني بزاف بزاف البنات. كنتمنى تجربوا الوصفه وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا باللايك وبالاشتراك. الا كنتي اول مره كتشوف القناه ديالي كنقول لك مرحبا بك والف مرحبا وشكرا بزاف للناس اللي انضموا للقناه. بزاف كنقول لهم شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى الثقه ديالكم وعلى التفاعل ديالكم وعلى تعليقكم الزوينه. الله يحفظكم يا ربي امين. وهذا هو الفيديو ديالي. كنتمنى يعجبكم. خليتكم في امان الله.